في خلال فيديو النهارده ان شاء الله هنتكلم عن الاخبار والتسريبات اللي هي بتخص عالم الام سي يو، واللي منها اخبار بتخص فيلم سبايدر مان 4 واخبار بتخص فيلم كابتن امريكا ذا نيو وورلد اوردر. وقبل بدايه الفيديو انزل تحت اشترك في القناه وفعل زر الاشعارات على الكل عشان توصلك كل فيديوهات جديده اول باول، وحط لايك على الفيديو وابقى اكتب لي احسن كومنت عندك، ويلا ندخل في الموضوع. وبداية الكلام خالص هنبدأ بالمسلسل بتاع ايكو، واللي اتأكد على حسب التسريب اللي هو لسه نازل ان احنا جوه المسلسل ده هنبدأ القصة الجديدة بتاعت شخصية كينج بن، والقصة دي هتستمر لحد مسلسل دير ديفل بورن اجين وفيلم سبايدر مان 4، لان زي ما اتذكر القصة دي هي هتأثر على كل الابطال بتوع الشوارع واللي هم من باسم ستريت ليفل هيروز، واللي اتذكر من الناس دي هيكون هو سبايدر مان وكيت بيشوب ودير ديفل وذا بانشر، وفي شخصيات تانية ولكن هي دي الشخصيات الرئيسية اللي عليها التركيز. الخطة بتاعت كينج بن هتبدأ بالحملة الانتخابية بتاعته، اللي هي هتنتهي بان هو هياخد المنصب بتاع عمدة نيويورك، واول ما يمسك المنصب بتاعه هيصدر مذكرة عشان يمسك كل الابطال اللي هم الموجودين في المدينة، وهيقلب الشرطة عليهم وهيخليهم ان هم يدوروا عليهم برضه. لكن الكلام ده انا قلته من حوالي شهرين او 3 شهور، فاللي هو مش كلام جديد. لكن دلوقتي المعلومة الجديدة اللي احنا لسه عارفينها ان هي الشخصية بتاعت فال هيكون ليها دور في اللي قاعد بيحصل، تحديدا هي هتكون قاعدة بتساند كينج بن. اذا كنت هتفهم حاجة من الكلام ده فانت كده لازم تتأكد ان هو الفيلم هياخد الطابع السياسي شوية، لان فال المفروض انها مرتبطة بفيلم بلاك بانثر وكاندا فور ايفر، وكذلك برضو بفيلم كابتن امريكا 4 اللي هو باسم نيو وورلد اوردر، وضيف عليهم فريق الثاندر بولتس، وكذلك برضو مسلسل سيكريت انفيجن، ولو عايز تضيف برضو فيلم الارمور وورز ممكن تضيفه. وعرفنا برضو ان هم الابطال دول المفروض هيتجمعوا في خلال فيلم سبايدر مان 4، والكلام ده لحد ما شبه اتاكد بس بطريقه غير مباشره، وده عشان من قريب جدا نزل خبر اكد ان هي الميزانيه بتاعت فيلم سبايدر مان 4 هتبقى اكتر من الميزانيه بتاعت فيلم سبايدر مان نو واي هوم، وحتى ساعتها كانت الناس قاعده بتسال ازاي ان هو الفيلم ده هيكون الميزانيه بتاعته اكتر من نو واي هوم. اكيد كده معنى الكلام ده ان هو في شخصيات جديده هتكون موجوده جوه الفيلم وشخصيات كتير برضه. وعلى ذكر مسلسل دير ديفل بورن اجين والربط بينه وبين فيلم سبايدر مان 4، اتذكر من الممثل نفسه فينيس دينافريو ان هو هيكون في موسم تاني لمسلسل دير ديفل بورن اجين، وبالنسبه للموسم الاول فهيتقسم لنصين او بمعنى ادق مجلدين. المجلد الاول هيكون بيحتوي على 9 حلقات، والمجلد الثاني بقيه التسع حلقات اللي هم في اخر المسلسل. والمجلد الاول هينزل في الميعاد الرسمي لعرض المسلسل، وهيكون في بينه وبين المجلد الثاني فتره استراحه، ممكن تكون فتره حوالي شهر او شهرين او 3 على حسب بقى هم عايزين يخلوا الفتره دي قد ايه، لان الموضوع ده كله مرتبط بالانتاج. وحركه المجلد الاول والمجلد الثاني دي تعتبر حركه منهم بس عشان يعملوا الانتاج يسرعوه او يبطئوه على حسب الاعمال الثانيه اللي هم برضه عايزين يعملوها، بس هي تعتبر فكره كويسه عشان هم ينزلوا الجزء الاول من المسلسل ويبقى عندهم وقت يشوفوا الاخطاء ويعدلوها في خلال المجلد الثاني. تعتبر على الجانب الثاني هي حركه منهم عشان يقدروا يجيبوا فلوس كويسه من المنصه بتاعه ديزني بلس. عندنا بقى كده رسميا شركه مارفل بدات تصوير فيلم كابتن امريكا 4 اللي باسم نيو وورلد اوردر، ورسميا دلوقتي هم صوروا شويه مشاهد في نفس المكان بتاع تصوير فيلم انكريدبل هالك، وتحديدا في نفس المكان بتاع بيت الشخصيه بتاعت بيتي روز. وكذلك برضو نزلت شويه صور من الكواليس بتاعت الفيلم، ومن خلال الصور دي شفنا الممثله ليف تايلور ان هي رجعت تاني بنفس الدور بتاع بنت الجنرال روز، ولكن المشهد بتاعها كان موجود في المقابر. لحد دلوقتي احنا مش عارفين مين الشخص اللي مات، ولكن غالبا المشاهد دي ممكن تكون في اخر الفيلم او في نص الفيلم، وده شيء عادي لان في افلام بتتصور النهايه بتاعتها الاول قبل البدايه. وشفنا برضو للاسف معاها الشخصيه الاسرائيليه اللي هي الممثله شيرا هاس، وعندنا برضو الممثله كسوشا ريكمور، وشفنا برضو الممثل انتوني ماكي اللي هو بيلعب الشخصيه بتاعت سام ويلسون، واللي برضو تقدر تلاحظ ان هو دراعه باين عليه ان هو مكسور او متصاب، واللي هو ممكن ياكد لك ان هي المشاهد دي تكون في اخر الفيلم. اما بالنسبه للشخصيه اللي ماتت هنا فعلى حسب توقع مني ممكن يكون ده هو الممثل ويليام هارت، اللي هو المفروض الممثل الاصلي اللي كان هيلعب الدور بتاع ريد هالك او جنرال روز، ولكن طبعا هو مات في الحقيقه. فهم ممكن يشوفوا طريقه ما ممكن هو يموت بيها جوه الفيلم زي ما حصل بالنسبه لتتشالا في خلال فيلم بلاك بانثر وكاندا فور ايفر، وبعد كده يتقدم لنا ممثل هارسون فورد بالجنرال روز او الدور بتاع ريد هالك. وقتها هم بقى ممكن يحلوها باي طريقه تكن، يا اما يقول لك ان هو ده مثلا ممكن يكون قريبه جوه عالم الام سي يو، يا اما ممكن يقولها لك في وشك ان هو ده ريكاست للممثل اللي مات. وشفنا برضو في صور تانية للممثل تيم بلاك نيلسون بالدور برضو بتاع شخصيه ذا ليدر، وباين على ايديه اثر التحول اللي هو المفروض هنشوفه جوه الفيلم. وكذلك برضو كان في صوره تانية للجنرال روز، واللي هو اتاكد ان هو هيكون جوه الفيلم هو رئيس امريكا. واتسربت برضو معلومه تانية بتاكد ان هي الشخصيه بتاعت ايزيا برادلي هنشوف ان هي بتحارب جوه الفيلم، وهنشوف سام ويلسون ان هو هيديه بدله لكابتن امريكا مع الدرع، وهنشوف ان هو في مواجهه بينه وبين الفريق بتاع السيربنت سوسايتي. عندنا بعد كده في تسريب بيقول ان هو
الفيلنز بتوع فيلم سبايدر مان 4 هيكونوا كريفن ذا هانتر وكينج بين وسكوربيون مع مستر نيجاتيف. وانا عارف ان انت اتخضيت دلوقتي من الكلام اللي انا قلته اللي هو ازاي الفيلنز دول كلهم ضد سبايدر مان، ولكن الكلام هو باين ان هو منطقي شويه، لان الفيلم هو مش هيتكلم عن سبايدر مان ضد كينج بين او حتى سبايدر مان ودير ديفل ضد كينج بين، ولكن ده هيكون سبايدر مان مع شويه شخصيات تانية. وبالنسبه لمستر نيجاتيف فهو اتلمح عليه في خلال فيلم سبايدر مان نو واي هوم لما عرفنا ان انت ماي كانت شغاله في المؤسسه الخيريه اللي هو المفروض هو اللي بيديرها. واتذكر برضو تاني جوه التسريب ده ان هو هيتم ربط البوست كريت سين بتاع فيلم سبايدر مان هوم كومينج بخلال فيلم سبايدر مان الجزء الرابع، يعني كده ممكن تتاكد ان هو سكوربيون اخيرا هيظهر. عندنا بعد كده رسميا تم تاكيد رجوع الممثله ليزلي اوجامز بدور شخصيه بلايند ال، وكذلك برضو ممثل كاران سوني بالدور بتاع دوبندر خلال فيلم ديد بول 3، وكذلك برضو في صور للممثل رايان رينولدز مع الممثله ايما كورين واللي هي رسميا اتاكدت ان هي موجوده جوه الفيلم، ولكن الصراحه هي عليها شويه اخبار كتير جدا مش عارفين ايه منها الصح وايه الغلط. في اخبار بتقول ان هي هتكون فيلن جوه الفيلم، وفي اخبار تانية بتقول ان هي هتلعب الدور بتاع ليدي ديدبول اللي هي النسخه المؤنثه من ديدبول. عندنا بعد كده رسميا شركه سوني اكدت ان هو في فيلم قصير هيخص فيلم سبايدر مان اكروس سبايدر فيرس، هيكون مرتبط بالاحداث بتاعته وبالاحداث برضه بتاعت فيلم سبايدر مان بيوند سبايدر فيرس والعالم كله بتاع السبايدر فيرس اللي هو الانيميشن. والفيلم القصير ده هيكون باسم ذا سبايدر ويزن، وهيكون عباره عن فيلم بيتكلم عن الاحداث بتاعت مايلز موراليس والمشاكل والصعوبات اللي هو قابلها لما هو بقى شخص مراهق، وازاي برضه اتعامل ان هو يكون طالب وفي نفس الوقت سبايدر مان، يعني ممكن تقول كده كنوع من الحلب. عندنا بعد كده في تسريب شبه مؤكد وفي خبر برضه مؤكد رسمي اتاكد ان هو بالفعل في مشهد اتصور للشخصيه بتاعت فوجي في خلال مسلسل دير ديفل بورن اجين، والممثل اللي صور المشاهد دي هو نفس الممثل القديم اللي هو إلتون هينسون. واتذكر برضه وجود مسلسل تاني خاص بالشخصيه بتاعت فرانك كاسل او ذا بانشر، بالفعل شركه مارفل هي شغال عليه حاليا وهيكون متاثر اكتر بمسلسل دير ديفل بورن اجين، وبرضه مش هيبقى ليه اي علاقه بالاحداث القديمه بتاعت عالم نتفليكس. وبالنسبه لفيلم ديد بول 3 فتاكد برضه رجوع الشخصيه بتاعت كلوسوس وكمان برضه الشخصيه بتاعت فانيسا، نفس الممثلين برضو اللي هم لعبوا الادوار بتاعتهم. عندنا بعد كده المسلسل بتاع الانيميشن اكس مان 97 حاليا دلوقتي هو اتاجل لسنه 2024. عندنا بعد كده في اشاعه شبه مؤكده على ان الممثله والمخرجه اوليفيا وايلد هي خرجت من المشروع الخاص بعالم سوني واللي هو فيلم سبايدر وومن، وشركه سوني هي شافت بديله ثانيه ليها واللي هي الممثله جريتا جيرو اللي هي تعتبر برضو ممثله ومخرجه. شركه سوني هتبدلها بنفس الدور، وتذكر برضو ان هي المغنيه بيلي ايليش هي اللي هتلعب الدور بتاع الشخصيه. وافتكر في اول الكلام ان انا قلت لك ان هي دي اشاعه، يعني هي ممكن تتاكد وممكن تتنفي. عندنا بعد كده رسميا ان الممثله ميا جوس انضمت للفيلم بتاع بليد وهتلعب دور شخصيه ليليس، واللي على حسب الكوميكس هي فامباير او مصاص الدماء، وهي كانت بنت دراكولا. عندنا بعد كده في صور من كواليس مسلسل وندر مان ظهر خلالها الممثل بين كينجسلي بالدور بتاع شخصيه تريفور سلاتري، وده لحد ما ممكن ياكد لك القصه بتاعت المسلسل الاصليه ان هو فعلا هيتكلم عن شويه ممثلين بيحاولوا ان هم يوصلوا لهوليوود عشان يقدروا ان هم يمثلوا وفي نفس الوقت هم هيكونوا ابطال. المشاهد دي على حسب توقع مني هي ممكن تكون مشاهد فلاش باك في نفس الفتره الزمنيه او قبل الفتره الزمنيه بتاعت فيلم ايرون مان 3، لان ده كان اول ظهور للشخصيه بتاعت تريفور. عندنا بعد كده في خبر حلو بيخص لعبه مارفلز سبايدر مان 2، وانا عارف ان هي القناه مش قناه جيمنج ولكن الخبر ده هو ليه علاقه بالافلام. المهم اللي اتذكر دلوقتي ان هو الفيلم ده هيكون ليه علاقه وثيقه جدا بفيلم سبايدر مان اكروس سبايدر فيرس، واللي اتذكر خلاله ان هي اللعبه هيتقدم في خلالها مفهوم المالتي فيرس، وهنشوف فيه حاجات بتخص المالتي فيرس موجوده جوه اللعبه نفسها، شويه مميزات وشويه حاجات تانية، وعلى حسب شويه اشاعات تانية بتقول انه في شخصيات هتظهر جوه اللعبه من المالتي فيرس، وده اللي ممكن يفسر ظهور الشخصيه بتاعت فينوم جوه الجزء الثاني. ولكن المهم اللي اتذكر ان هو هيتم ربط اللعبه بالفيلم عشان تبقى عارف السبب الحقيقي اللي خلى انه سبايدر مان بتاع بلاي ستيشن 4 يظهر جوه فيلم سبايدر مان اكروس سبايدر فيرس، وهو فعلا خبر كويس بالنسبه لي، ولكن في نفس الوقت هو يعتبر تقليد تام للي نفس جيمس جان عايز يعمله، لان جيمس جان قال برضه ان هو عالم دي سي اللي هو هيعمله هيكون الالعاب مرتبطه بالانيميشن مرتبطه بالافلام. عندنا بعد كده في خبر شبه مؤكد واتذكر فيه ظهور الفريق بتاع السيكريت ووريرز في خلال فيلم الارمور وورز. في حاله ان انت مش عارف فالفريق ده اللي كونه كانت الشخصيه بتاعت كويك او ديزي جونسون، وكان بيتكون من شويه ابطال واللي هم المفروض باسم الانهيومنز. ولو تلاحظ برضو الشخصيه بتاعت كويك هي عليها شويه تسريبات على انها تظهر جوه الحلقه السادسه من مسلسل سيكريت انفيجن، يعني الكلام ده هو ممكن تقول عليه ان هو فعلا كلام صحيح. عندنا بعد كده فيلم المويرتو اللي هو في عالم سوني هيبدا تصويره رسميا من اول شهر الخريف اللي جاي في مدينه لوس انجلوس بطوله برضو نفس المغني باد باني. عندنا بعد كده في خبر نزل بيقول ان هو في خلال فيلم جارديانز اوف ذا جالاكسي فوليوم 3 مفيش اي حد من الفريق بتاع جارديانز هيموت، وده الصراحه بين في الاخبار والتسريبات والتصريح برضو الرسمي بتاع الممثل ديفيد باتيستا، واللي هو اكد فيه ولمح فيه على انه مش هيلعب الدور بتاع دراكس تاني، وان الشخصيه دي بالفعل هي هتموت جوه الجزء الثالث.
ففي حاجه غلط الصراحه في الكلام ده، في حاله انه فعلا هيطلع صح، واحتمال بالنسبه لي على حسب اللي انا متوقعه ان هي النهايه بتاعه الفيلم ممكن تكون اتغيرت، لان بالفعل المخرج نفسه جيمس جان اكد ان هو الفيلم ده هيتحرق علينا في خلال نفس الشهر بتاع ابريل. وبالنسبه للناس اللي كانت معتقده ان هي الشخصيه بتاعه روكيت هي اللي هتموت جوه الفيلم، وده بناء على شويه كلام من الناس على ان البوسترات كلها فيها الشخصيه بتاعه روكيت، فعايز اوضح لك ان هي الشخصيه بتاعه روكيت اللي موجوده في البوسترات دي كلها هو بيفهمك بس بيها ان انت تعرف القصه الاصليه بتاعته، لان الفيلم هيتكلم عن القصه بتاعه روكيت اصلا. عندنا بعد كده في اشاعه ذكرت ظهور الشخصيه بتاعه بلو مارفل قريب جدا في عالم الام سي يو في خلال مشروع ما، وكذلك برضه هتبدا التلميحات عليه جوه الفيلم بتاع ذا مارفلز، ومن خلال التلميحات دي هنعرف ان هو كان ليه علاقه بالتيسراكت والمايند ستون، وان هما الاثنين دول هما ساعدوا بطريقه كبيره جدا في تكوين الشخصيه. عندنا بعد كده في اشاعه بتاكد رجوع سكرول على هيئه فيل كولسون تاني في خلال سيكريت انفيجن. وعندنا برضه بعد كده في اشاعه تانية بتقول ان هو الممثل دوين جونسون او ذا روك هو بالفعل انضم للعالم بتاع الام سي يو، وكيفن فاجي بالفعل خلاه ان هو يمضي على الشخصيه اللي هو هيلعبها، واللي هو الدور بتاع شخصيه ابوكاليبس. وعلى حسب توقعي الشخصي، وده يعتبر راي شخصي ملوش اي علاقه بالكلام اللي قاعد بيتقال، ولكن الصراحه على حسب اللي انا شايفه ذا روك ما بيحبش ان هو يلعب دور شرير، هو بيحب دايما ان هو يبين نفسه ان هو جامد، وده عن طريق ان هو بيدفع فلوس كتير عشان المخرجين والكتاب يكتبوه باحسن طريقه ممكنه. فممكن الكلام ده يكون صح، ممكن يكون غلط، الله اعلم، لسه هنعرف قدام. عندنا بعد كده اتاكد برضو ظهور الشخصيه بتاعت مون نايت والشخصيه بتاعت سكارلت سكيرب جوه فيلم كابتن امريكا نيو وورلد اوردر، وتذكر برضو ان هي شركه مارفل احتمال قريب جدا تغير الاسم بتاع الفيلم، بدل ما يكون اسمه كابتن امريكا نيو وورلد اوردر هيكون باسم كابتن امريكا واي جمله تانية. عندنا بعد كده في خبر اكد ان هو نهايه فيلم سبايدر مان بيوند ذا سبايدر فيرس هتكون عباره عن انتقال الشخصيات للعالم بتاع اللايف اكشن، ولما ينتقلوا لللايف اكشن الشخصيات دي هيتعمل لها مشاريع مستقله برضو لايف اكشن، هتكون تكمله برضو لنفس الاحداث اللي احنا شفناها، ومنهم هيكون مشروع خاص بالشخصيه بتاعت مايلز موراليس، ومشروع خاص بالشخصيه بتاعت ميجال اوهيرا او سبايدر مان 2099، ومشروع خاص بيخص الشخصيه بتاعت سيدني مون، ومشروع خاص بيخص الشخصيه بتاعت نوار سبايدر مان، وكلها هتكون اعمال مشتقه، ممكن تكون افلام وممكن تكون مسلسلات. وبس كده يكون فيديو النهارده خلص. لو عجبك الفيديو حط لايك على الفيديو، وانزل برضو تاكد ان انت مشترك في القناه ومفعل زر الاشعارات على الكل عشان توصلك كل الفيديوهات الجديده اول باول، وعرفني تحت رايك في التعليقات او اكتب احسن تعليق عندك، واشوفكم الفيديو الجاي، وبيس اوت.